اهلا خوتي خواتاتي في فيديو جديد اللي غنتكلموا فيه على الفرق ما بين الديودورون و اونتي ترونسبيرون. انا متاكد كاينين بزاف الناس مازال حتى الان ما تيدروش لا ديفيرونس، تيبان لهم غير لو سبراي، تيقول لك صافي هذا راه ضد العرق وضد الرائحه دونك بحال اي حاجه. هذا غلط. كاينين جوج انواع مختلفين بتاتا، هما كيتستعملوا كل واحد عنده الغرض ديالو. وغادي نشوف معكم في هذا الفيديو حتى الانواع اللي كاينين فيها لي تكستور. وفي لافان ديال هذا الفيديو غادي نعطيكم واحد الوصفه اللي في ميزون يمكن لك ديروها في الدار بالنسبه للناس اللي عندهم حساسيات ولا كيخافوا من المواد الكيماويه. دونك من الاحسن يديروها الرسوم يعرفوا شنو كنديرين في البرودوي ديالهم. كيف كتعرفوا حنا البشر كنعرقوا، ودونك هذه حاجه طبيعيه. سواء البنات سواء الولاد راه ما تعرقوا. بيان سور كنختلفوا في درجه ديال العرق، كاين اللي كيعرق بزاف، كاين اللي كيعرق موين، كيعرق شويه. وهذا العرق اللي كيجي من ان الجسم ديالنا ملي كيحس براسو ارتفعت درجه الحراره ديالو، فهو كيحاول يبرد الجسم الحراره ديالو، بالتالي كيفرز من الغدد اللي كاين عندنا في الجسم، كيفرز داك الافرازات ديال العرق باش يبرد الجسم. بداك الغدد نورمالمون كاينين في الجسم ديالنا كلنا، يعني الجسم ديالو كله، خصوصا تحت هذاك الابطين. كاينين الغدد كاينين بكثره، وبالتالي بيان سور علاش كيكون كتكون تعرقوا كتشوف العرق كيكون كثر هنا من تحت الابطين. هذاك لي غلوند ولا بالعربيه الغدد هما كيعملوا بحال شكل طريقه ديال الرادياتور ديال الطوموبيل. دونك الا كانت سخنه الطوموبيل راه الرادياتور كيبدا يخدم باش يبرد. دونك هذا لا ميم شوز، هو الوظيفه ديالهم. دونك بيان سور ملي كيتفرز داك العرق هي بدا كيبان لينا هنا اوميد هنايا في تحت التيشيرت. وبيان سور بزاف الناس راه كيبرزطهم بيان سور، سيرتو الا كنتي خدام ولا مع العائله ومع الصحاب. وحتى الريحه كتجي من الا كان بيان سور البكتيريا تحت الابط، وهي حاجه طبيعيه. لان البكتيريا عندنا في الجسم ديالنا كله فوق الجسد، وهذيك البكتيريا ملي كتكون عندنا تحت الابط فهي كتغذى من هذاك العرق. والعرق هو فيه بروتينات، دونك كتغذى منه. والبكتيريا ملي كتعطيها الغذاء راه كتولي تعطي الريحه، راه سي نورمال. راه كاينه حتى في الماكله، مثلا كانت عندك خليتي شي حاجه يعني 3 ايام يومين، ساندويش ولا اللحم ولا شي حاجه، راه رجعتي راه كيبان لك الفوق منه شي حاجه خضراء ولا هادي، وبدا يعطي الريحه. فهذيك البكتيريا كتغذى على داك الساندويش ولا اللحم اللي خليتيه تما. دونك سببها بنفس الطريقه. هي فاش كتلاقي العرق مع البكتيريا راه كتعطي الريحه. كون كانت البكتيريا ما كيناش راه الريحه عمركم تشموا، غيبان لكم غير العرق صافي اللي كيخرج. دونك نبداو بلو ديودورون. الديودورون الدور ديالو هو كي ابسوربي لوميديتي، وحتى كيحيد حتى لودور، يعني كيمتص الرطوبه وكيحيد حتى الريحه. كيفاش كيدير هادشي؟ هذاك الديودورون تيكونوا دايرين فيه مواد ضد البكتيريا. دونك ملي كدير حتى لو ديودورون كيقتل البكتيريا ولا تحيد البكتيريا، كتحيد الرائحه. يعني بان الديودورون هو فعال. الا كانت عندك مشكل ديال الرائحه، دونك من الاحسن ديروا ديودورون، ما ديرش اونتي ترونسبيرون. وحتى بيان سور كينقص شويه، غير شويه ديال العرق، ما تيبقى شويه العرق ولكن تينقص، ولكن الرائحه تكون فيها فعال. بالنسبه للانتي ترونسبيرون فهو الدور ديالو كي بلوكي لو فلو سودورال، زعما داك التدفق العرقي اللي كاين عندك من الغدد، كيبلوكيهم. دونك واخا البكتيريا كتكون في الا كانت البكتيريا العرق ما تيكونش، دونك ما تيكون لا ريحه ولا عرق. هادشي علاش ترونسبيرون هو الدور ديالو كيحبس حتى الرطوبه ما كتبقاش عندك هنا، والبكتيريا ما كتلقاش علاش تغذى، دونك حتى الريحه ما كتكونش. والانتي ترونسبيرون كيبلوكي لنا العرق تو سامبلومون كيزيدوا فيه السيل دالومنيوم، يعني ملح ديال الالومنيوم. هذا الملح الالومنيوم هو كيعمل بحال واحد غشا، كيحاول كيسد المسام باش ما يخليش العرق يخرج من ديك المسام، وبالتالي ملي تيبقى عندك تحت الطابكان ديالك تيكونوا ناشفين. والبكتيريا واخا تكون تما ما عندهاش الغذاء اللي تغذى عليه، وبالتالي ما عادش تشم الريحه. دونك خلاصه القول، ديودورون هو الدار خصوصا بالنسبه للناس اللي كيعانوا من رائحه كريهه من تحت الابطين. والانتي ترونسبيرون دار خصوصا بالنسبه للناس اللي تيعرقوا بزاف،
وتوقف لو وقف العرق حتى الريحه كتوقف نورمالمون. دونك علاش الناس كيمشيو كثر للانتي ترونسبيرون تيقول لك لانه كيحيد لي جوج المشاكل، تيحيد لي العرق تيبقاش يخرج وحتى الريحه كتوقف. بالنسبه للديودورون كيديروه الناس اللي عندهم العرق غير قليل، ماشي يدير لهم بروبليم، ولكن ربما عندهم كثر مشكل في الرائحه. كنصح الاستعمال ديال الدودورون خصوصا مثلا انا كنستعملو كنت مشيت لابلاج ولا مشيت للرياضه. دونك كنفضل نعرق ناتورالمون، كنبغيش نحبس هذاك البروسيسوس ديال التعرق. وبالنسبه للانتي ترونسبيرون كنديرو خصوصا ملي كنمشي للخدمه البيرو ولا عندي شي حاجه رونديفو مهم ولا كنخرج هكا شي حفلات. دونك كنحاول نفضل يوقف لي العرق بتاتا. بالنسبه لي ديودورون ولا انتي ترونسبيرون كاينين جينيرالمون سو فورم دو سبراي، دونك رشاش. هذوك سبراي غالبا تستعملوه الناس لانه فاسيل يوتيليزي ودغيا كينشف، ويعني كتابليكي هكا فيت في وتلبس تيشورت ديالك دون 2 3 مينوت كتلبسو. وكاين سو فورم عاوتاني ديال رولون ولا بالفرنسيه ابي. هو مزيان احسن من فعلا سبراي، ولكن هو قد يخلي لك البلاصه اوميد اكثر. يعني تلبس التيشيرت واخا من بعد 5 دقائق ربما يبقى لك مازال يسرد لك التيشيرت ولا شوميز، دونك بحال ما درتي والو كتبان بحال عرقان ولكن انت نورمالمون كتكونش عرقان. وكاين عاوتاني سو فورم دو ستيك. ستيك بحال قلتي يكون شويه مشمع، وهذا حتى هو مزيان. كيستعملوا سورتو الناس اللي كيكونوا يحسنوا بالغازوار باش ما تيغيتاش ليهم لابو ديالهم ويفيتيو دي نوض فيهم الحبوب شي حاجه تيديروا لو ستيك. وكاين فينالمون الكريم تكون هو غالبا تكون هيدراتونت. ديودورون كريم تكون هيدراتونت كتباع غالبا في الفارماسيانات ولكن تباع حتى في لي غون سيرفاس، ولكن هذا كيحاولوا يديروه ناتورال لان هو خصو يديروا فيه مواد طبيعيه تكون هيدراتونت. بالنسبه للناس اللي عندهم حساسيه مفرطه في الجلد، ومن الاحسن يديروا ما يديروش كاع المواد هادو ديال اللي فيهم المواد كيماويه. من الاحسن يديروا شي حاجه بيولوجيك، ومن الاحسن كاع يديروا شي حاجه صيبها الرسوم. ممكن نشريو من الفارماسيان، راه فيها لي برودوي بيولوجيك غالبا تكونوا غاليين، ولكن يمكن لك تصايبوا راسكم لو ديودورون. خاصكم باش تصايبوا هاد لاغوسيت خاصكم 100 غرام ديال لويل دو نوا دو كوكو، زيت ديال الكوك. هو تيقولوا لي زيت ولكن هو ماشي زيت، هو راه غالبا راه شويه ثقيل بحال شي شمع جل. هاد لوين دو نوا دو كوكو كيصلح باش يحيد البكتيريا. تزيدوا عليه 40 غرام ديال بيكربونات دو الصود ولا كنقولوا في المغرب خميره ازا. هاد الخميره ازا هي معروفه كتحيد الروائح. زيدوا عليه 40 غرام ديال فيكول دو مايس ولا مازينا، يعني الدقيق ديال الذره. هذا تا هو عنده المفعول ديالو كي ابسوربي الرطوبه. وزيدوا عليه بيان سور قطرات من 10 حتى ل 20 قطره ديال لي زويل ايسونسيال، زيوت طبيعيه. ممكن ديروا لا لافوند وديروا الاورانج ولا اللي بغيتو على حسب الريحه اللي كتبغيو نتوما. دونك غادي ديروا هاد لو ميكس. الا كان عندكم على حسب لي برودوي، في كل بلاد عندهم لي برودوي ديالهم في الشكل بحال مازينا، ماشي بحال هنا، ماشي بحال المغرب. ولا من الاحسن الا كان عندكم ثقيل باش يتخلط تقدروا ديروه في تكون ماشي بحال الحمام مريم، فوالا بحال كديروا الدب والشوكولات، ديروه هكا تخلطوه مزيان وتحيدوه تخلوه يبرد. من الاحسن يخليوه يبرد الا كان خارج مثلا يومين 3 ايام، ولا ديروه في الثلاجه بغيتو دغيا يبرد لكم. هذا ملي يبرد غادي يتجمع، ولا درتوه يولي بحال الشمع، ولا درتوه في شي قوالب مثلا صغار. هذوك القوالب يمكن لكم حتى هما ديروهم في الثلاجه، من بعد يخرج تاخذوا لك القالب بحال راه عندك نيت ان فغي ديودورون. بالنسبه لي برودوي اللي كنستعمل انايا، بالنسبه للديودورون كنستعمل اكس دارك تمبتيشن. هو ريحته زوينه كثير، ريحه بحال الشوكولات. هو كيصلح كيف قلت لكم راه كينقص الروائح، كيحيد الروائح. والثمن ديالو في المغرب كيدير ما بين جو بونس ما بين 40 و 50 درهم. بالنسبه للانتي ترونسبيرون كنديرو من عند ريكسونا، هو في المغرب كيدير شي 31 درهم. و فينالمون
هذا سميتو اودوراكس نو سويت. كاين في المغرب حتى هو كيدير بشي 160 درهم ولا 150 درهم. هذا الفورمه ديالو صغيره. هذا بالنسبه للناس اللي كيعرقوا بزاف. وانا كنستعملو في حالة اللي كان عندي شي بريزونطاسيون في الخدمه وعندي ستريسي نقد نعرق بزاف، دونك كنستعملو علاش هو مازال عندي عامر. راه شريتو شي 3 موا باقي ما درتش منه بزاف. فبالنسبه للبنات فهما عندهم لو شوا بزاف، سورتو عندهم لي مارك ديال نيفيا ودوف وشويه، هادو كلهم ماركات زوينين. انا اختارت لكم اليوم 3 لي برودوي اللي تيعجبوني، هما ديال شويه وديودورون مصايب من الرمان، البولب ديال الرمان. فهو كيدير تقريبا 30 درهم. كاين عاوتاني برودوي ديال نيفيا ديودورون، هو ستان ديودورون ابي كيدير 32 درهم. بالنسبه للناس اللي كيبغيو لي ستيك، دوف كيديروا ديما لي ستيك زوينين، عندهم ستيك كيدير 27 درهم. فوالا وصلنا لافان ديال الفيديو. الى عندكم دي كيسيون خليهم لي في الكومونتير. كنقول لكم صحه فطوركم اي على بروشين.